السلام عليكم. لايف اليوم راح يكون مراجعة في اللغة الفرنسية للباك. دونك نستناو يا يزيدوا شوي متابعين ولا مشاهدين. في هذا اللايف راح نديرو لي كيسيون اللي متواردين بزاف في البكالوريا. يعني راح السوجي تاع هذا اللايف راح يكون لي كيسيون les plus posées le bac. بون عندنا في التروزيام اني سكوندير يعني في الباك في البرنامج تاعو عندنا تخوا تيب دو تكست. عندنا لو تكست هيستوريك. عندنا اولا في لو بروغرام تاع لو فرونسي عندنا لو تكست ومن بعد عندنا لو تكست ارغومونتاتيف ومن بعد عندنا لو تكست اكزورتاتيف. لو تكست اكزورتاتيف نقدروا اللي نسموه ايضا لابيل يعني النداء. لو تكست الاول هو لو تكست هيستوريك اللي يعني نص تاريخي. النص لو تيب دو تكست الدوزيام اللي هو لو تكست ارغومونتاتيف اللي هو النص الحجاجي، وفيه لو تكست ارغومونتاتيف ولو تكست ديالكتيك يعني فيه دو، وعندنا لو تكست اكزورتاتيف اللي هو لابيل. بون نبداو اولا بلو تكست هيستوريك. لي كيسيون لي بوزي في لو تكست هيستوريك. اولا واش هو لو تكست هيستوريك؟ قلنا هو نص تاريخي. المواضيع اللي يتحدث عليهم هما باغ اكزومبل يقدر يكون يتحدث على الحرب ولا مش حرب، يعني ثورة صرات في البكري. عادة ما تكون حاجة صرات مما قبل ونجو نحكوها درك، ولا يكون يحكي على شخصية تاريخية اتسيتيرا. اولا عندنا لا كيسيون لا بلو بوزي في هذا لو تكست سي لا فيزي كومونيكاتيف. كي نقولوا كالي لا فيزي كومونيكاتيف دو لوتور، يعني نبداو بسم الله. لا فيزي كومونيكاتيف ولا نقدروا نقولوا لانتونسيون. يعني الا جاتكم بهذا المفرد من غير لا فيزي كومونيكاتيف نقدروا نقولوا لانتونسيون. يقدر يقول لك كالي لانتونسيون دو لوتور دابري سون تكست ولا كالي لا فيزي كومونيكاتيف دو لوتور دابري سون تكست. دونك في لو تكست هيستوريك الا كان لو تكست يمد لنا دي زانفورماسيون قدم، يعني معلومات تاريخيه، نقولوا دوني دي زانفورماسيون هيستوريك سور لو تيم دو تكست. واش نقولوا اولا الا كان قلنا يتحدث على معلومات تاريخيه، يعني مدنا معلومات تاريخيه، نقولوا دوني دي زانفورماسيون هيستوريك. ونزيدو سور، قلنا سور ونزيدو هنايا في هذو لي 3 بوين دو سسبونسيون نزيدو لو تيم دو تكست. بون في لا فيزي كومونيكاتيف صح نمد لكم هكا اكزومبلير تاع لا فيزي كومونيكاتيف، لكن اذا كتبتوا لهم المصحح كي يشوفك كاتب لا فيزي كومونيكاتيف غير هكا راح يعرفك انك راك حافظها فقط، يعني ماشي انت بنفسك استخلصتها من النص. دونك لازم تكتبوا هكا وتزيدوا لو تيم دو تكست. باغ اكزومبل دوني دي زانفورماسيون هيستوريك sur la guerre de révolution مثلا. ليسونسيال تكمل بلو تيم تكست باش تبين للمصحح بلي راك عارف على واش راه يهضر النص.
هنايا باش تضمن النقطة تاعك. دوزيامون إلا كان لو تكست هيستوريك يهدر على ان ايفينمون هيستوريك، إلا كان يهدر على ان ايفينمون هيستوريك نقدروا نقولوا كوميموري ان ايفينمون هيستوريك. يعني هنايا يعاود يسترجع حدث تاريخي. هنايا ميم الا كان السوجي يهضر على ان ايفينمون هيستوريك نقدروا نستعملوا لا فيزي الاولى، يعني ماشي لازم تستعمل كل واحد في بلاصتها، يعني عندهم نفس المعنى تقريبا. وهنايا في الدوزيام نقولوا كوميموري ان ايفينمون هيستوريك، ولا هنايا من الاحسن نتذكروا واش هو ليفينمون هيستوريك باش قلنا نبينوا للمصحح انه رانا عارفين، يعني رانا فاهمين مش غير رانا حافظين. تخوازيامون الا كان لو تكست هيستوريك يهدر على شخصيه تاريخيه، مثلا مخترع او مكتشف ويكون في النص التاريخي، نقولوا rendre hommage à une personnalité historique. هذه إلا كان يهضر على الشخصية في حد ذاتها نقولوا rendre hommage à une personnalité historique. Donc historique يعني هنايا يعاود يحيي ذكرى هذه البيرسوناليتي هيستوريك. هنايا في هذه التخوازيام من الأحسن أنك تكتب وشكون هي لا بيرسوناليتي هيستوريك اللي راهو يتكلم عليها الكاتب في النص تاعو. دونك قلنا ولا إلا تلفت لك كامل من هذو ثلاثة وزعما بغيت تمد لا فيزي كومونيكاتيف بصفة عامة، نقولوا لوتور انفورم لو ليكتور سور ان فيريتي هيستوريك. شوفوا من الأحسن تستعملوا هذو ثلاثة باسكو يعني كل نص عنده لا فيزي الخاصة به. يعني إلا نسيت كامل هذو الثلاثة تقدر تقول لوتور انفورم لو ليكتور سور اون فيريتي هيستوريك، يعني الكاتب راهو دار النص تاعو، يعني الهدف من النص تاعو انه انفورم لو ليكتور القارئ سور اون فيريتي هيستوريك، يعني حقيقة تاريخية. قلنا إلا نسيتو كامل هذو ثلاثة ولا ما عرفتوش تختاروا واحدة منهم، ديروا انفورم l'auteur informe le lecteur sur une vérité historique، يعني يخبره على حقيقة تاريخية. دونك دوزيام كيستيون اللي طيح في هذا لو تيب دي تكست، كالي لو تيب دو تكست، ونقدروا نقولوا دو دوكيومون دو سيبور. يعني الا لقيتو دو دوكيومون ماشي تلفكم وما تعرفوش تجاوبوا عليها، دونك قلنا تقدر تصيب المفرد تاع لو تكست ولا لو دوكيومون. كالي لو تيب دو تكست هيستوريك، عادة لو تيب دو تكست هيستوريك يكون قلنا type du texte. Deuxièmement, type du texte historique. Le type du texte historique باينة راح يكون un texte narratif، يعني يحكي un texte narratif، ou نقولوا un texte historique ريال. ناراتيف يعني الكاتب يحكي فيه يسرد. هيستوريك معناتها تاريخي، لو تيب تاعو هيستوريك، وريال معناتها حقيقي. نستعملوهم في ثلاثة، نقولوا لو تيب دو تكست ناراتيف هيستوريك ريال. إلا قالك جوستيفي، بون هنايا إلا قالك جوستيفي كيفاش راح تجوستيفي لا ريبونس تاعك؟ كاين بلوزيور جوستيفيكاسيون، يعني كاين بزاف صوالح نقدروا نجوستيفي بهم، منهم لو تيم تريتي دون لو تكست. دونك حنايا قلنا باللي لو تيب دو تكست هو هيستوريك،
كي يقول لك justifie votre réponse علاه لو تكست هيستوريك. يعني هنايا راح نديرو لو تيم traité dans le texte c'est un texte historique. C'est un thème historique. كي يكون لو تيم يهضر على عفسة تاريخية تلقائيا راح يكون لو تكست تاريخي. بون قلنا الأولى لو تيم traité dans le texte est un thème historique. هذه première justification اللي تقدروا تستعملوها وسهلة بزاف، يعني ماشي تحتاج باش تبدو من التكست ولا مجهود. Donc, deuxième, il y a le vocabulaire utilisé. Le vocabulaire utilisé واش يعني به؟ يعني les champs lexicaux. Les champs lexicaux يعني الكلمات ولا المفردات اللي عندهم علاقة بالhistoire. يعني par exemple عندنا la guerre, la révolution، هذو المفردات اللي عندهم علاقة بالhistoire. قلنا le vocabulaire utilisé. وقلنا باللي هذا لو فوكابولير utilisé واش هو لي شون ليكسيكو. لي شون ليكسيكو هما الكلمات لي شون ليكسيكو باردون لي شون ليكسيكو هما الكلمات الدلالية اللي عندهم علاقة بالنص التاريخي. Troisièmement, نقدروا نجوستيفيو notre réponse بلي بيرسوناج. Les personnages cités dans le texte كي يكون نص تاريخي راح يكونوا موظفين شخصيات تاريخية. مثلا في نص تاع الثورة نصيبوا اسماء مجاهدين او اسماء شخصيات فرنسية ولا دونك توظف les personnages. Les personnages sont historiques يعني الشخصيات التاريخية. رابعا عندنا l'intention de l'auteur d'après son texte. L'intention قلنا قبل هي la visée communicative. يعني وجهة نظر الكاتب من خلال النص تاعو. ومن قبل قلنا باللي لانتونسيون تاع لا فيزي كومونيكاتيف تاع لو تكست هيستوريك هي ان فورم دو ليكتور سور اون فيريتي هيستوريك، يعني اون فيريتي هيستوريك يعني حقيقة تاريخية. وهذا يثبت لنا باللي التكست سي ان تكست هيستوريك. اذا هنايا رابعا نقولوا لانتونسيون de l'auteur d'après son texte. قلنا l'intention de l'auteur d'après son texte. Cinquièmement, les temps verbaux qui يكونوا في un texte les temps verbaux في الباسي يعني تلقائيا راح يكون لو تكست هيستوريك. مثلا راح نمد لكم لي طون اللي يجوا في لو تكست هيستوريك اللي هما لي طون دو ريسي، يعني لو باسي سامبل اي لامبارفي. دونك قلنا لي طون فيربو اللي هما لي طون دو ريسي. واش هما لي طون دو ريسي؟ هما لو باسي سامبل et l'imparfait. دونك يعني جوستيفيكاسيون هما نقدروا نقولوا
التوظيف تاع le passé simple et l'imparfait dans son texte. دونك الجوستيفيكاسيون الاخيره اللي نقدر نمد لكم بون نتوما كي يقول لك جوستيفي فوتر ريبونس مش راح تستعمل كامل هذو لي جوستيفيكاسيون لكن تقدر تستعمل وحده ولا زوج منهم باش تجوستيفي فوتر ريبونس. انا نمدهم لكم كامل وانتوما ماشي شرط تختاروهم كاملين. دونك الاخيره هما لي زانديس سباسيو تمبوريل. لي زانديس سباسيو temporel. واش يعني بلي زانديس سباسيو temporel هما سباسيو يعني لو ليو اي temporel يعني لو طون. هما الكلمات اللي تاع الوقت والمكان. مثلا عندنا في تكست هيستوريك يكون مثلا يهضر على قلنا يهضر على حدث تاريخي صرا في الجزائر على لا غير. دونك راح يوظف اماكن في لو تكست تاعو وتواريخ. مثلا لو 1 نوفمبر 1945 لو 1 نوفمبر راح نوظفوه في الجوستيفيكاسيون تاعنا. قلنا يعني بلي زانديس سباسيو تمبوريل. سباسيو يعني لو ليو اي تمبوريل يعني لو طون. ليو اي طون يعني الكلمات تاع الوقت والزمن. الكيستيون اللي موراها اللي تقدر تجي هي لي طون فيربو. بون عندنا لي طون فيربو اللي يتوظفوا في لو تكست هيستوريك. عندنا بليزيور طون اللي نقدروا نصيبوهم في لو تكست هيستوريك. راح ندير لكم لو طون وزعما واش انديكي في لو تكست. عندنا لو كوبل لامبارفي اي لو باسي سامبل. عندنا لي طون فيربو اولا لي طون فيربو قلنا اولا هو لو كوبل لامبارفي اي باسي سامبل. لو كوبل imparfait et passé simple. هنايا وين تنستعملوا هذا لو طون ولا pourquoi نستعملوا لو imparfait et le passé simple parce qu'il s'agit d'un texte historique. هذه هي parce qu'il s'agit d'un texte historique. Deuxièmement عندنا كي نلقاو في un texte historique l'imparfait وحده. Deuxièmement l'imparfait pour exprimer des actions passées, longues et inachevées. قلنا pour exprimer des actions passées أولتها passé يعني des actions فاتوا من قبل يعني des actions قدم. long donc عندنا troisièmement le passé simple. Le passé simple aussi pour exprimer des actions courtes. أكيد passé أولتها passé courte يعني قصار et parfois inachevé. عندنا aussi quatrièmement نقدروا نصيبوا في le texte historique le présent de narration. راح تقولي كيفاش في un texte historique ونصيبوا le présent. هذا يسموه لو بريزون دو ناراسيون يعني الكاتب كيجي يهضر على ان ايفينمون باسي ويبغي يعاود يحييه. هنايا هذا لو طون نستعملوه بور فير فيفر ان ايفينمون باسي. قلنا لو بريزون دو ناراسيون ولا يسموه لو بريزون هيستوريك. كاتريامون لو بريزون دو ناراسيون
ولا يسموه لو بريزون هيستوريك. دونك قلنا يستعملوه pour faire vivre ولا revivre pardon un événement passé، يعني باش يعاود يحيي un événement حدث صرا في الباسي. نكتبوها باش تبقاكم faire revivre un événement passé. Donc, وعندنا aussi cinquièmement le futur de narration. Cinquièmement le futur de narration. شوفوا نفهمكم حاجة، كي ندخل لكم في لو بريزون دو ناراسيون لو فيتور دو ناراسيون على بالي راح تخلط لكم شوية، لكن أكثرية لي طون اللي نصيبوهم في لو تكست هيستوريك هما هذو، يعني لو كوبل دو لامبارفي لو باسي سامبل هما اللي نلقاوهم بزاف، ولو بريزون دو ناراسيون ثانيك موظف شويه. لو فيتور دو ناراسيون علاش يستعملوا الكاتب؟ بور برودوير شي لو ليكتور ان ايفي داتونت، يعني باش يزيد يشوق الليكتور. باغ اكزومبل هنايا يقدر يستعملوه في الكونكلوزيون، يمثل يستعمل هذا لو طون باش يخلي لو ليكتور ان ايفي داتونت، يعني باش يزيد يشوقه. قلنا بور برودوير chez le lecteur un effet d'attente، يعني قلنا باش يزيد يشوق لو ليكتور. عندنا اون كيستيون ايضا اللي بزاف متكرره اللي هي لا سوبجيكتيفيتي و لوبجيكتيفيتي دو لوتور. واش تعني لا سوبجيكتيفيتي اي لوبجيكتيفيتي؟ دونك عندنا l'objectivité et la subjectivité de l'auteur. Donc, l'objectivité تعني pas de modal، يعني l'absence de l'auteur. Objectivité تعني l'auteur absent. Ou subjectivité تعني l'auteur est présent. Présent فواش؟ présent في son texte، présent dans son texte. يعني هنايا يقول لك اسكو لوتور اي بريزون ولا ابسون، وبطريقه اخرى في التيرمينال يقول لكم اسكو لوتور اي اوبجيكتيف او سوبجيكتيف، يعني بطريقه اخرى اسكو لوتور اي بريزون او ابسون. الا كان اوبجيكتيف يعني ابسون نقولوا با دو موداليزاتور. هنايا باش نجوستيفيو نوتر ريبونس نقولوا با دو موداليزاتور. واش هما لي موداليزاتور؟ لي موداليزاتور هما لي زادجيكتيف اي لي نون ايتترا اللي يبينوا لنا بلي لوتور اي بريزون ولا ابسون. هما الكلمات اللي يوصفوا لوتور ولا باش يبين بهم بلي راهو ابسون ولا بريزون. وفي السوبجيكتيفيتي نقولوا وي باغ اكزومبل لوتور اي سوبجيكتيف دون سون تكست، يعني بطريقه اخرى كاننا رانا نقولوا لوتور اي بريزون دون سون تكست. و جوستيفيكاسيون راح تكون il y a des modalisateurs. لي موداليزاتور قلنا هما لي زادجيكتيف ايتترا اللي بينوا لنا بلي لوتور راهو بريزون دون سون تكست ولا ابسون. عندنا dernière question في هذا لو تيب de texte، le rôle des citations dans le texte. Le rôle des citations. La question راح تكون quel est le rôle des citations dans le texte. Les citations يعني المقولات. المقولات عادة اللي يجوا بين دو كروشي هكا. Donc كي يقولكم quel est le rôle des citations dans le texte. Le rôle تاعهم هو confirmer l'idée de l'auteur. يعني donc نكتبها ومن بعد نشرحها. Confirmer les dires
de l'auteur. يعني l'auteur يقول أقوال وباش يكونفيرمي كلامه وصحة كلامه راح يجيب مقولات جو سي با خاصة بالنص تاعو بنمط النص تاعو باش يكونفيرمي الكلام تاعو باش يزيد يوثق كلامه على أنه صحيح. نروحو لدوزيام تيب دي تكست اللي هو لو تكست argumentatif. دونك لو تكست argumentatif واش هو بالعربية؟ هو النص الحجاجي. النص الحجاجي عندنا دو تيب دو تكست argumentatif. عندنا لو تكست argumentatif و لو تكست argumentatif dialectique. لو تكست argumentatif اللي تجي فيه اون سول تيز، يعني في الانترودكسيون تجي انترودكسيون تجي فيها اون تيز. وقلنا لو تكست argumentatif بون اولا راح نبداو بلي كيسيون بوزي. اولا راح نبداو بلا فيزي كومونيكاتيف باسكو ميم يعني لا فيزي كومونيكاتيف تاع التكست argumentatif و dialectique كيف بون. عندنا لا فيزي كومونيكاتيف لا فيزي كومونيكاتيف عندنا لا فيزي كومونيكاتيف تاع لو تكست argumentatif. بون انا راح ندير لكم ان اكزامبل وانتوما قلنا تزيدوا تكملوا من النص. convaincre et persuader le récepteur que convaincre et persuader le récepteur que ونكملو من التكست. هنايا راح تقولي في هذو النقاط واش راح نديرو لو تيم دو تكست. تام هنايا راح نديرو لو تيم دو تكست. قلنا نديرو convaincre et persuader le récepteur que نزيدو لو تيم دو تكست. convaincre يعني يقنع ويزيد يصر على لو ريسبتور باش كو ونديرو لو تيم دو تكست يعني علاش راهو يتكلم من النص. دونك كي نروحو لو تيب دو تكست هنايا راح نورو واش هو لو تكست argumentatif و لو تكست argumentatif dialectique. دونك عندنا لو تيب دو تكست عندنا دو تكست argumentatif. عندنا اولا تكست argumentatif. تكست argumentatif في une seule thèse. une seule thèse. وعندنا لو تكست argumentatif dialectique. تكست argumentatif dialectique في هذا التكست عندنا دو thèses. بون الترتيب تاع هذو لي تيز عندنا في لو تكست argumentatif l'introduction une seule thèse ومن بعد الديفلوبمون يمد لي زارغومون تاعو لوتور ومن بعد في الكونكلوزيون يختم النص تاعو نورمال. في التكست argumentatif dialectique عندنا اوسي يمد لا تيز تاعو ومن بعد يمد لي زارغومون عليها ومن بعد يمد لونتي تيز. دونك يعني كأنه نقولوا يعني المعاكسة للأولى. مثلا الأولى يطرح موضوع أي موضوع مثلا الانترنت راح يمد فيها اللاتيز الأولى يعني الرأي الأول راح يكون مؤيد للانترنت يذكر المزايا تاعها هنايا في لي زارغومون يذكر المزايا تاعها ايتترا ومن بعد كي يلحق لونتيتيز يعاود يقول باللي زعما رغم كامل هذوك المزايا تاع الانترنت الا انها ويذكر العيوب تاعها. يعني راح تكون اون تيز و اون انتيتيز يعني اون تيز معاكسه للاولى. جوستيفيكاسيون تاع هذا لو تيب دو تكست الاولى
Le texte argumentatif, l'auteur traite une problématique et il utilise des arguments. هذا مكان يعني l'auteur traite une problématique يعني يدرس إشكالية و il utilise des arguments ويمد حجج عليها. Deuxièmement يعني في le texte argumentatif dialectique نقولوا l'auteur expose deux thèses en confrontation يعني l'auteur طرح علينا رأيين معاكسين ونقدروا ثاني نثبتوها بالانتونسيون دو لوتور دابري سون تكست. هنايا هذا الجوستيفيكاسيون كي يطرح عليك لا كيستيون كالي لو تيب دو تكست جوستيفي فوتر ريبونس ولا كالي لو تيب دو تكست جوستيفي. دونك راح تقول له باللي سوا الى اون سول تيز تقول ان تكست ارغومونتاتيف الى سو دو تيز تقول ان تكست ارغومونتاتيف ديالكتيك. ou justification يعني إلا قلت un texte argumentatif تقول l'auteur traite une problématique et il utilise des arguments. وإلا كان un texte argumentatif dialectique تقول l'auteur expose deux thèses en confrontation. دقيقة نكتب لكم هذه لا دوزيام. نقول la justification تاع le texte argumentatif dialectique l'auteur expose deux thèses en confrontation. En confrontation. Donc, aussi nous justifions notre réponse بالintention de l'auteur d'après son texte. يعني كأننا نقولوا وجهة نظر الكاتب من خلال نصه. La visée communicative de l'auteur d'après son texte. Question اللي مورا هذه. Donc, question اللي مورا هذه على les temps verbaux. يعني les temps اللي يجوا في le texte argumentatif. Une minute. Les temps verbaux. Le texte argumentatif, soit dialectique, عندنا le présent de l'indicatif وعندنا le conditionnel. أولا قلنا عندنا le présent de l'indicatif de l'indicatif. Présent de l'indicatif وعندنا le conditionnel. Bon, justifiez votre réponse. L'auteur استعمل le présent de l'indicatif. Pourquoi? Parce qu'il s'agit d'un thème d'actualité. Parce qu'il s'agit d'un thème d'actualité. هنايا في لو تكست ارغومونتاتيف الكاتب راح يطرح لنا اشكاليه راح يمد لنا ان تيم داكتواليتي يعني تيم من اللي راهم متواجدين حاليا مثلا الدروغ ليميغراسيون يعني الهجره اي موضوع يعني يكون داكتواليتي. هنايا راح نجوستيفيو بها في لي طون فيربو كي نقولوا لو بريزون دو لاندي il utilise le présent de l'indicatif ونقولوا parce qu'il s'agit d'un thème d'actualité يعني ان thème تاع الحاضر. Le conditionnel dès le conditionnel pour exprimer le doute et la كانت يعني الشك le doute. Donc, عندنا الكيستيون اللي مورا هذه هي l'objectivité et subjectivité de l'auteur. دائما هاد لا كيستيون في لي 3 types du texte في لي 3 types des textes تلقاو هاد لا كيستيون l'objectivité et la subjectivité. قلنا objectif subjectif. هنايا نفس لا ريبونس في لي 3 types des textes. إلا كان objectif يعني pas de modalisateur يعني l'auteur n'est pas présent
l'auteur est absent. هنايا في l'objectivité كي يكون l'auteur غائب مكاش باه تثبتوا. هنايا في l'objectivité والسبجكتيفيتي ماشي شرط تروحوا لا سورس يعني لاصتو اسم الكاتب، لا l'objectivité والسبجكتيفيتي تشوفوهم من لي موداليزاتور. قلت لكم من قبل واش هما لي موداليزاتور. دونك هنايا الا صبنا لي موداليزاتور ولا لي برونون جو و نو ايتترا، دونك هنايا نقولوا le présent l'auteur est subjectif. وإلا ما صبناهمش نقولوا l'auteur est objectif. يعني هنايا يكون absent وهنايا يكون présent. هنايا il n'y a pas de modalisateur وهنايا il y a les modalisateurs où l'auteur est présent dans son texte. Donc هنايا هاد la question عندها علاقة aussi بl'implication de l'auteur، يعني la présence de l'auteur. Implication de l'auteur. يعني هنايا est-ce que l'auteur est présent ou là absent. هنايا قلنا يا نشوفوا بلي موداليزاتور ولا première personne اللي هي جو نو، وعندنا le pronom ايه هو لو برونون اي لو ديتيرمينون دو لا بروميير بيرسون. يعني يا نعرفوهم بالجو ولا نو كي يكون موظفين في لو تكست، ولازم نشوفوا نتاكدوا على مراهم يعودوا الجو والنو الى سور على لوتور، ونشوفوا بلي موداليزاتور. يعني هنايا من هذو حبيت نفهمكم انه لا كيسيون تقدر تجي بعده طرق. اسكو لوتور اي سوبجيكتيف ولا اوبجيكتيف دون سون تكست. يقدر يقول لك اسكو لوتور اي بريزون دون سون تكست جوستيفيي، ولا اسكو لوتور اي امبليك دون سون تكست. بون عندنا في التكست argumentatif عندنا لو ريزونمون، عندنا لو ريزونمون ديدكتيف و لو ريزونمون اندكتيف. بون بالعقل مصطلح جديد شويه، لكن عندنا لو ريزونمون قلنا لو ريزونمون ديدكتيف، وعندنا لو ريزونمون اندكتيف. واش يعني؟ Le raisonnement déductif quand l'auteur va du général au particulier. قلنا من général au particulier. هنايا واش تعني؟ كي الكاتب في النص تاعو يروح من الجينيرال يعني من العام au particulier للخاص، هنايا نسموه ان ريزونمون ديدكتيف. دوك نمد لكم اكزامبل تزيدوا تفهموا بيان. كي يكون ان ريزونمون اندكتيف لوتور فا دو بارتيكولي او جينيرال، يعني من البارتيكولي او جينيرال. بون هنايا هنايا راح نمد لكم ان اكزامبل غير صغير باش تفهموا. باغ اكزومبل لوتور يهضر على لا دروغ، كي يكون ان ريزونمون ديدكتيف. لوتور كي يكون ان ريزونمون ديدكتيف لوتور راح يهضر لنا باغ اكزومبل على لي فليو سوسيو، يعني على الافات الاجتماعيه، راح يهضر عليهم بصفه عامه، بعدها راح يتفرع ويدخل لا دروغ ويزيد يهضر على لا دروغ ويمد لي زارغومون عليها. هذه إلا كان لو ريزونمون ديدكتيف. إلا كان لو ريزونمون اندكتيف لوتور راح يبدا لنا بلا دروغ يهضر عليها، ومن بعد يزيد يتفرع ويروح لي ريزو لي فليو باردون سوسيو، يعني للآفات الاجتماعية. هذا ما كان سهلة. قلنا ريزونمون ديدكتيف كي يروح من الجينيرال للبارتيكولي، و ريزونمون اندكتيف كي يروح من البارتيكولي للجينيرال. كيستيون اللي مورا هذه اللي هي لو رول دي ارتيكولاتور لوجيك. قلنا لو رول دي ارتيكولاتور لوجيك
عندنا بزاف في الديالكتيك عندنا لي كونيكتور دوبوزيسيون. دقيقة، عندنا لو رول des articulateurs logiques. Quel est le rôle des articulateurs logiques? عندنا هنا نهضروا على لو تكست ديالكتيك. نهضروا على ديالكتيك. بون، عندنا في التكست ديالكتيك اكثريتها ندرسوا لي كونيكتور دوبوزيسيون. الكاتب لوتور كيجي ينتقل من لا تيز الاولى لا تيز دوزيام في لو تكست ديالكتيك يستعمل لي كونيكتور دوبوزيسيون. مثلا راهو يقنع فيك بالفكره الاولى ومن بعد يقول لك لكن مي، ولا يقول لك اون ريفونش، ولا سوبوندون، ولا néanmoins. l'essentiel يمد لك ان كونيكتور لوجيك ولا ان ارتيكولاتور لوجيك اللي يفصل بين لا تيز الاولى ولا تيز الدوزيام. دونك عندنا في لو تكست ديالكتيك عندنا لي كونيكتور لوجيك دوبوزيسيون باردون لي كونيكتور دوبوزيسيون. واش هما لي كونيكتور دوبوزيسيون؟ نذكروا شويه منهم فقط. عندنا مي، عندنا سوبوندون، عندنا ايضا néanmoins، وعندنا اون ريفونش ايتترا. دونك مثلا كي يقول لك جبد لي لا دوزيام تيز ولا منين تبدا، راح تحوس على لي كونيكتور دوبوزيسيون في لو تكست. وين تلقى وحده من هذو، من ثمك تبدا لا دوزيام تيز، يعني لونتي تيز، من ثمك تبدا لونتي تيز. نعاودو نرجعو لو رول دي زارتيكولاتور لوجيك. هنايا مدينا لي زارتيكولاتور اللي موظفين في لو تكست ديالكتيك. دونك لو رول تاعهم بارفوا بور ماركي لا ترانزيسيون دو لا بروميير تيز à la دوزيام تيز. واش كنت نقول لكم؟ يعني باش نبينوا باللي الكاتب انتقل من لا بروميير تيز لا دوزيام تيز. قلنا بور ماركي la transition de la première thèse à la deuxième thèse. دونك قلنا باش نبينوا باللي الكاتب انتقل من لا تيز الاولى لا تيز الدوزيام. هنايا هكا نكونوا كملنا لو تكست ارغومونتاتيف. نمروا للتكست اكزورتاتيف اللي هو لابيل. عندنا لو تكست اكزورتاتيف ولا نقولوا له باردون مينوت. عندنا لو تكست اكزورتاتيف، تكست اكزورتاتيف ولا كيما نسموه انجونكتيف، ولا ببساطة لابيل. يعني باردون، يعني بالعربية النداء. لابيل بالعربية هو النداء. دونك نكملوا لا ريفيزيون تاعنا. dans un texte historique dans un texte exhortatif واش يصرى؟ في le texte exhortatif l'émetteur lance un appel à un ou des destinataires. قلنا l'émetteur lance un appel à un ou des destinataires. l'émetteur هو اللي يبعث، lance un appel يلقي نداء
ولا يصرح بنداء الان ولا plusieurs destinataires. Le but من le texte exhortatif ولا le but من هذا l'appel هو sensibiliser. Donc بسم الله. Le but est de أولا sensibiliser يعني أحيانا sensibiliser أحيانا الكاتب يدير لابيل باش يوعي على كاش عفسة ولا موبيليزي aussi تقريبا نفس المعنى ولا pour les pousser à agir pour les pousser à agir. يعني l'auteur دايما يلونس ان ابل باش يلقى حل المشكل باش il résoudre un problème. Donc قلنا généralement l'appel prend en charge les causes humanitaires. يعني généralement عامة l'appel نداء يأخذ بعين الاعتبار الأسباب اللي يقوم بها الإنسان مثلا ولا المشاكل الإنسانية مثلا la justice, l'amitié, la violence, العنف, la paix, etc. Donc ندرسو le texte exhortatif يعني l'appel. Le texte exhortatif عندنا trois parties. عندنا la première partie les parties du texte أولا les parties du texte. عندنا une première partie اللي هي راهو فلو. عندنا première partie اللي هي partie exhortatif, partie expositive وين l'auteur expose le problème. هنايا في هذه لا بارتي l'auteur يطرح الإشكالية تاعو. عندنا deuxièmement partie argumentatif. في هذه la partie l'auteur donne des arguments pour convaincre le récepteur qu'il y a un problème à résoudre. هنايا في la partie expositive l'auteur يطرح الإشكالية اللي عنده هنايا contenant un constat négatif يعني عفسة سلبية ou insatisfaisant يعني الكاتب يطرح إشكالية مديرونجياته. Deuxièmement, في la partie argumentative وين l'auteur يمد des arguments باش يقنعنا ولا يقنع le récepteur pour باش يلقاو حل لهذا la problématique. وعندنا troisièmement la partie exhortative اللي هي l'appel وين l'auteur هنايا يدير النداء تاعو. هنايا وين l'auteur lance un appel يعني هنا قلنا في الأولى يطرح الإشكالية تاعو. هنايا يمد دي زارغيومون باش يحاول يقنع لو ريسبتور باه يبدلو باه يلقاو حل البروبليم تاعو. وهنايا في لا بارتي اكزورتاتيف وين lance un appel تاعو. دونك نروحو لي كيستيون بوزي في لو تكست اكزورتاتيف. عندنا la question الأولى اللي هي على les temps verbaux. Les temps pardon la question الأولى كيفاش نعرفوا هذا لو تكست اكزورتاتيف. دونك كيفاش نعرفوا لو تكست اكزورتاتيف عندنا لي فيرب دو موداليتي هما يبينوا لنا لي فيرب دو موداليتي وعندنا les verbes performatifs وفي la fin l'auteur lance un appel. Donc les verbes de modalité واش هما les verbes de modalité هما falloir و pouvoir و devoir. دايما عندنا هذو هما 3 verbes falloir pouvoir devoir. وعندنا les verbes performatifs اللي بينوا باللي l'auteur lance un appel par exemple exhorter, appeler, demander, prier, inciter, etc.
دونك نقدروا نعرفوا يعني نثبتوا ولا نجوستيفيو باللي هذا سي ان تكست اكزورتاتيف. justification هي les verbes de modalité ou les verbes de les verbes performatifs. وعندنا نقدروا نثبتوها ايضا انه في fin l'auteur lance un appel. donc نمروا la visée communicative. la visée communicative La visée communicative, le texte exhortatif, يعني في l'appel, هي inciter le récepteur à faire quelque chose. On a incité le récepteur à faire quelque chose. هنا il y a quelque chose, نخلوها 3 points de suspension. À faire quelque chose, هنا نعمروها le thème du texte. نعمروها le problème cité dans le texte. يعني المشكل الموظف في النص. المشكل اللي راهو يحوس ليميتور يوصلوا لو ريسبتور. دونك عندنا قلنا لو تيب دو تكست اللي هو لو تكست اكزورتاتيف جوستيفي. قلنا نجوستيفيو من لانتونسيون دو لوتور. قلنا لو تيب دو تكست. دوزيامون تيب دو تكست اكزورتاتيف. Justification, l'intention de l'auteur d'après son texte qui m'a dit les temps verbaux. Justifié les verbes de modalité ou les verbes performatifs ou l'impératif aussi ou l'impératif. هذو ثلاثة نقدروا نجوستيفيو بهم لو تيب دو تكست بلي ان تكست اكزورتاتيف. دونك نروحوا لي طون فيربو نشوفوهم ليا كوم يلفو. عندنا لي طون فيربو في لو تكست اكزورتاتيف. قلنا عندنا لي فيرب دو موداليتي. لي فيرب دو موداليتي واش هما لي فيرب دو موداليتي؟ هما لو فيرب فالوار. اولا لو فيرب فالوار، عندنا لو فيرب بوفوار، وعندنا لو فيرب devoir. عندنا لو فيرب فالوار كل واحد عنده عفسة خاصة به. لو فيرب فالوار لا نيسيسيتي، يعني il exprime حاجة nécessaire. pouvoir la possibilité. عندنا devoir l'obligation، يعني حاجة obligatoire. دونك هنايا باش تكون عندكم فكرة عليهم. عندنا لي فيرب بيرفورماتيف. لي فيرب بيرفورماتيف. لي فيرب بيرفورماتيف هما كاين بزاف. نمدو دي زيكزامبل عليهم. مثلا لو فيرب اكزورتي جاي من اكزورتاتيف. عندنا ابولي. عندنا مثلا نزيد لكم مثال دوموندي. عندنا مثلا prier. عندنا inciter. Donc en généralement les verbes performatifs هما les verbes اللي بينو باللي l'auteur lance un appel. اللي l'auteur كي يجي lance un appel يبدا بهم. Donc يا demander يا exhorter يا appeler، c'est ça. يعني l'auteur باش lance un appel يستعمل هذو les verbes، يستعمل واحد منهم وكاين بزاف من هذا. وعندنا l'impératif. L'impératif وين il exprime un ordre. يقدر il exprime un ordre ولا un conseil. يعني مع التالي l'auteur يقدر يمد أمر ولا نصيحة ولا une demande polie ولا une demande polie etc.
دونك في لو تكست اكزورتاتيف ايضا عندنا لا كيستيون اللي بزاف قلت لكم تمشي في كاع لي تيب دي تكست اللي هي لا بريزونس و لابسونس دو لوتور. قلنا دائما نعاودها لكم لثالث مره، الا كان لوتور ابسون يعني اوبجيكتيف يعني با دو موداليزاتور، وإلا كان لوتور بريزون دون سون تكست يعني يكون سوبجيكتيف يعني il y a des modalisateurs. و l'implication de l'auteur يعني نفس المعنى انه est-ce que l'auteur est objectif ou subjectif ولا est-ce que l'auteur est impliqué dans son texte ولا est-ce que l'auteur est présent ou absent. قلنا نجوستيفيو نوتر ريبونس بلي موداليزاتور الا كانوا كاينين ولا ما كانوش كاينين، ونجوستيفيو نوتر ريبونس يعني الا كان بريزون بالجو بلا بروميير بيرسون اللي هي جو. دونك راجعنا لي 3 تيب دي تكست، ان شاء الله تكونوا فهمتوا، ان شاء الله ما نكونش كثرت الهضره بزاف لانه راه برنامج كامل راجعناه. دونك قلنا اذا راجعنا لا فيزيك كومونيكاتيف تاع لي 3 تيب دي تكست، راجعنا لا فيزيك كومونيكاتيف تاع لي 3 تيب دي تكست، وراجعنا لي طون فيربو اللي متوظفين فيهم في 3، راجعنا كيفاش لو تيب دو تكست واش هو وجوستيفيكاسيون تاعو كيفاش نجاوبوا عليها، وهذا يعني هذا واش تستحقوا بزاف. وراجعنا لوبجيكتيفيتي اي لا سوبجيكتيفيتي دو لوتور. دونك هذو لي كيستيون لي كيستيون لي بلو بوزي دون واللي تعاودوا بزاف في لي سوجي تاع الفرنسي في البكالوريا. هنايا بينت لكم منهجيه كيفاش تجاوبوا على الاسئله. مثلا هذه الاسئله نص يعني السوجي راح يكون نص، ومن بعد دي سوجي دو كومبريهنسيون يعني من النص راح تجاوبوا عليهم، ويعني داخلين فيهم هذو لي كيستيون. ومن بعد راح تكون كيستيون ولا كاين كيستيون تاع غرامير على لي طون فيربو يعني سهله تقدروا ميم تحفظوها وتجاوبوا، ما تتغيرش يعني ثابته، جوست تكونوا فقط اذكياء وتعرفوا كيفاش توظفوا لي كيستيون. هذا مكان هذا اللايف الدروس اللي درتهم في هذا اللايف راني دايرتهم من قبل في 3 فيديو، كل تيب دو تكست درت له فيديو وحده. ومع اني كنت جديده في القناه ما يعني ما كتبتش كلش واش هدرت فقط، وكاين في لي كومونتير ما عجبتهم لا فيديو واستفادوا منها، لكن قالوا لي كتبي واش تشرحي وحاولي انك تشرحي بالعربيه اكثر باش يفهموا بزاف. دونك لبيت لكم الطلب تاعكم في ان لايف، ان شاء الله يكون فاتكم. وما تنساوش تخلوا لي كومونتير تقولوا لي الا فهمتوا في اللايف مام في اللايف. فوالا ربي يوفقكم وكونوا في الموعد، ابونيو باش كي نزيد لايف مراجعه اخرى تكونوا حاضرين ان شاء الله. ما تنساوش تكتبوا لي واش حابين تراجعوا في ان لايف واحد اخر. دونك فوالا.